دوكا راني حندير معكم لي زاموندين. الوغ هاد لا روسيت واش نسحق فيها 125 غرام تاع مارغارين، 60 غرام تاع السكر غلاس. هاوليك نجوزو في الباسوار. هاوليك راني جوزتو كامل سكر غلاس هذاك. نسحق حبه بيض، زوج مغارف تاع ماكله تاع الزيت، ان ساشي تاع لا لوفر شيميك وفارينه باش نطمي لاباط. الوغ هناهم لي كليمون اللي انا راح نستعمل في هاد لي زاموندين. الوغ ندير قرصه ملح، ندير اون بانسيت سال، نجوز ندخل هاد السكر مليح في الزبده هاديه. الوغ هذاك السكر اللي دخلته في الزبده نجوز نزيد هادوك زوج مغارف تاع ماكله تاع الزيت، نزيد ندخل مليح هذاك الزيت، ندير ساشي تاع لا لوفر شيميك، نزيد هذيك الحبه بيض، فوالا اني دخلت هذاك البيض والزيت. دوك نجوزو نزيدو الفارينه. الفارينه نزيدو بشويه بالعقل، نديروها حتى تنطم الفارينه، من بعد نخليوها هكذاك 20 مينوت في الفريجيدير تروبوزي باش نجوزو نديرو لا كريم فرانجيبان هذيك اللي نعمر بهم هذوك لي فون دو طارت هذيا. الوغ هايليك لاباط تاعي راني طميتها، شوفوا كيفاش تجيكم، مازالش تجيكم يابسه بزاف. هو نورمالمون لا فارين تجيكم 250 غرام، مي سا ديبون فارينه اللي تستعملو، كاين اللي تشرب كاين اللي ما تشربش. الوغ دوكا نحطها في الفريجيدير تروبوزي ان كار دور 20 مينوت ونجوزو لا كريم. الوغ بوغ لا كريم هذيك الوغ واش نسحق 100 غرام تاع مارغارين، هايلك 100 غرام تاع السكر، زوج حبات بيض، 50 غرام تاع الفارينه، 150 غرام. هو نورمالمون نديرو اللوز، انا راح حنديرها بالكاوكاو. الكاوكاو كي يكون جديد ومحمص مليح والله غير يدون ان تري بون غو. انا الحصون نحب الكاوكاو كي يكون جديد ومحمص، مي سينون على باز لا روسيت باللوز. ديرو 100 غرام واش عندكم اللوز ولا الكاوكاو، انا حنديرها بالكاوكاو. الوغ واش ندير او ديبي، نوض نخلط هذاك البيض والسكر. هاوليك زوج حبات بيض، راني درت زيت سيترون، نسحق هاد لا كريم تحب لو زيت دو سيترون. زوج حبات بيض، نزيد هادوك 100 غرام تاع السكر، نزيد شويه لا فاني تاني مليح ديروها في شاك مليح ديروها في الكاطو. ندوز نخلطهم بالباتور. الوغ هاوليك ابخي ما خلطت هذاك البيض والسكر نجوز ندير هادوك لي 100 غرام دو بور غامولي، نزيد نخلطهم معاهم. الوغ هاوليك انا خلطت هذاك الزبده، نزيد هذاك الكاوكاو ونزيد الفارينه، ونزيد نخلطهم. الوغ هايليك لا كريم فرانجيبان تاعي راني كملتها هايلك. دوك نجوز نجيب هذيك لاباط نعمرو هاد لي مول ومن بعد نحطوها هي في نزيدو نديرو هاد لا كريم. الوغ هايلك لاباط تاعي ابخي ما نحيتها من الفريجيدير. شوفوا كيفاش راني درت دي بول هكذايا هاوليك، ونجوز نحطهم هذاك في لو مول، نجوز نعبزهم كاع هكذايا مليح. بعد هذيك الزياده نحيها هاوليك ندير لهم كاع هكذايا. انا كنت راني حليت ومن بعد نتخبهم بالفرشيطه هاوليك، نتقبوا شويه هكذا بالفرشيطه. نجوز ندير لهم شويه معجون هاوليك، نعمرهم بشويه معجون، ندير لهم شويه برك من التحت، شويه برك باسكو يخرج سينو كنديرو بزاف يخرج. من بعد نديرو هذيك لا كريم فرانجيبان نعمرها كما فيهمش لا لوفور ولا صافي ما يطلعوش، صافي تقدروا تعمروا حتى لا ليميت هكذايا. هايلك نجوز نزيد معكم اون دوزيام
قلت لكم بلاطيوها كاع هكذا مليح. هاولي كيفاش تفتحوهم، تقبوه هكذا بالفرشيطه، ديروا شويه معجون هاوليك، ومن بعد نزيدوا هذيك لاكريم هاوليك. دوك نكملهم كاع ونعاود نولي لكم. الوغ هاوليك ابخي ما عمرتهم كامل، دوكا نجوز ندير لهم شويه هاد اللوز افيلي من الفوق، ندير لهم هكذا لي زاموند افيلي من الفوق هكذا. وراني اونتر طون راني شعلت الفور يسخن، الوغ نديرو 180 دوغري 20 مينوت هكذاك. دوك يطيبو نعاود نولي لكم. هاهم ليك هادوك لي زاموندين تاعي ابخي ما طابو، هاهم ليك راني نحيتهم. الوغ دوك نديموليهم ونوري لكم كيفاش جاوني. الوغ هاوليك هذاك لي زاموندين ابخي ما ديموليتهم، هاهم ليك درت لهم شويه ناباج من الفوق. شوفوا واش خرجوا لي شابين. قلت لكم هي لا غوسيت على باز باللوز، مي انايا درتها بالكاوكاو. كي يكون الكاوكاو محمص مليح وجديد يخرجوا بزاف هايلين، مي سينو تقدروا ديروها باللوز نتوما تاني. فوالا ان شاء الله تسيو هاد لا غوسيت، ان شاء الله تعجبكم. على بروشين فيديو ان شاء الله.